شو كالعادة الحكومة زلعينو، النهضة حزبه بالبشكوت يدورو، والكافات عنا والو. عيش ولدي يا زهير لحظة، نحبك تكلمني الجمهور متاع النادي الافريقي الكل، يعني يدور عليهم ويقول لهم راهو هذا الشيء ما يجيش، ويقول لهم راهو الشيخ المفدى راهو راجد والجمعية، وفي كل دربي تلقاه في ال virage، وغير يصليوا على النبي ويخطاوا الحكومة وما يعملوليش مشاكل. ربي يبارك فيك يا شيخ، معناها والله عيب معناها critiquer فيك، معناها ديما نشوفك في déplacement ات. اخر مرة كلي ريتك وقتها هبطت ونحيت العصا نتاع ال corner وضربت بها ال arbitre. باهي خلي نمشي نقول لهم، déjà مترين على الحكاية هذه. ربي يخليك لينا. اسمع، من غير ما ت critiquer روحك، خاطر انا بعيد نت critiquer في روحي. باي باي. تو هذا معقول يعني؟ هاتي الحكومة يعني تحب تهيج عليا جمهور الكورة يعني، وشوف الجمهور اللي جيتوا عليا يعني من أقوى الجماهير، باش ما نقولوش أقوى جمهور في تونس يعني. ايش تحبوا؟ تحب يعملوا علينا ثورة جديدة يعني؟ تصور مثلا يعني جمهور النادي الإفريقي يعمل ثورة، اشكون باش يركب عليها؟ فؤاد ولد عمارة ولا لطفي زيدان؟ تو معقول هكا؟ فعلا شيخ راشد يبدو.